السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متأسفين جدا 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 على التأخير. المحاضرة دي كان المفروض إن هي تبقى من أسبوع. تمام، متأسفين جدا على التأخير. مين أنا وإيه المحاضرة دي؟ بما إنها كده كده هتنزل على اليوتيوب بإذن الله. المحاضرة دي من شركة ترادسك. علشان هي بتقدم كورس كتابة محتوى، وأنا بس بقدم الحلقة الأخيرة أو آخر سيشن فيها، وهي إيه هي علاقة الجرافيك ديزاين بالكوبي رايت، او اللي هو كوبي رايتنج او كتابة المحتوى. وايه هو اصلا الجرافيك ديزاين؟ مين انا شيماء ايمن شبل. شغالة في الجرافيك ديزاين تقريبا من 5 سنين، شغالة كانستراكتور فيه من 3 سنين وشوية، 3 سنين ونص، داخلين على 4 سنين ان شاء الله. شغالة كذا راوند تحت ايدي الحمد لله، وفي ناس كتير جدا جدا بتشتغل معايا في التيم. فعلشان كده احنا هنعمل السيشن دي مشتركين فيها منصة إنتاجية أعلى مشتركة مع ترادسك، علشان تعرف الناس اللي بتديهم كورس الرايتنج ازاي الجرافيك ديزاين لازم ان انت تاخده، وايه هي اهميته في حياة الناس اللي هتشتغل ان شاء الله في كتابة المحتوى، وازاي تقدر ان هي تخدم نفسها بنفسها وما تحتاجش لجرافيك ديزاينر. حاسة ان الموضوع ده بقفل على نفسي والناس اللي في مجالي، بس يلا مش مهم، يلا بينا. هنعمل دلوقتي شير سكرين. تمام. المحاضرة المحاضرة الخامسة جرافيك ديزاين برعاية هاير برودكتيفيتي أو إنتاجية أعلى. تمام. هنقسمها لحاجتين اتنين، جزء نظري وجزء عملي. تمام. ايه هو مفهوم الجرافيك ديزاين؟ الجرافيك ديزاين هو نوع من انواع التصميم. التصميم ده مجال كبير جدا ومن زمان قوي قوي، ويعد من الحاجات الابداعيه واللي فيها كرياتيفيتي كبيره قوي. ومن مده كبيره كان التصميم هو لغه الشعوب. يعني هنتكلم عن الفراعنه، بما اننا احنا مصريين فهتلاقي اللغه بتاعتهم كانت رسومات، النقوشات على المعابد، على الاهرامات، على البيوت وهكذا. هتلاقي التواصل ما بينهم كان ازاي، التواصل ما بينهم كان هو عبارة عن تصميم ونقاشات ومش عارف ايه. هتلاقي كمان في التصميم المعماري هتلاقي كمان في حاجات كتير قوي. طيب، ده دلوقتي زمان. انا ليه دلوقتي سوري انا ليه دلوقتي بقول ان التصنيف بتاعنا هو تصنيف ابداعي وفن. يعني بالنسبه اللي هو فن الجرافيك هنا بيدخل في مجالات كتير قوي. زي ما قلت زمان كنا في المعمار، شكل المعابد كان عامله ازاي، وشكل الاهرامات وازاي اتبنت بالشكل الحلو قوي ده، والمعماري الابداعي ده اللي مش موجود منه، وفعلا مش موجود منه خالص في العالم. وازاي هي انواع التصميم شكلت لتصاميم إبداعية، وتصاميم فيها رسومات، والتصاميم بتاعت الويب، وتصاميم أخرى زي الموشن وهكذا. طيب، إيه هي مهمتي كديزاينر؟ لو أنا دلوقتي أنا حاليا بتكلم كناس بتوع ديزاينر مش ناس بتوع رايتر خالص. تمام. أنا دلوقتي كديزاينر إيه هي مهمتي؟ مهمة أي ديزاينر في الدنيا إن هو بيحول أي فكرة في دماغ العميل، أو أي فكرة أو أي رسالة من شكل فقط في العقل الى شكل مرئي، قادر ان احنا قادرين ان احنا نشوفه وكمان يأثر علينا ونأثر عليه. يبقى في ما بيننا كده ايه افكتس او تأثيرات. تمام. نقدر ان احنا نأثر فيه ويأثر علينا، والتأثير اللي بيبقى علينا بيكون تأثير ايجابي مش سلبي، والتأثير لازم أن يكون في اطار اللي العميل عايزه. تمام. يبقى احنا هنا مصمم الجرافيك هو المطلوب منه ان هو بيقوم بتصميم الرسائل دي بشكل عملي وفني. بناخد المعلومة من العميل وبنحولها لقوالب او تمبلتس. التمبلتس دي بتكون تمبلت مرئية، سواء بقى التمبلتس دي كانت بشكل اعلان او كتابة او مادة تسويقية اخرى. تمام. بتخدم المعلومات اللي انا اخدتها. لكن لو هتكلم دلوقتي ان انا اصلا في كورس كتابة محتوى، فأنا إيه هي مهمتي أو إيه هي علاقة الديزاينر بكتابة المحتوى؟ تمام. الكتابة أنواع كتير جدا جدا جدا، وهدفك في كل نوع مختلف عن النوع التاني، زي ما شرحنا في ال4 محاضرات اللي قبلنا. تمام. لو أنت كاتب محتوى تسويقي مثلا، فأنت أكيد محتاج ديزاين للإعلان بتاعك أو الحاجة اللي أنت بتتكلم عنها، بحيث إن هي تكون فيها صفات معينة. صفة ان انت تكون الموضوع الديزاين بتاعك جذاب مريح للعين، وكمان يكون مفهوم، يعني مش مبهم. ممكن يكون مبهم لكن جذاب، فحققنا حاجة في حاجة. لكن ما ينفعش خالص يكون جذاب ومبهم
بشكل يناقض الجاذبيه دي، مبهم لدرجه ان احنا نعمل سكرول. انا مش عايز ان انا اكمل. فاهمين الفكره؟ يبقى انا دلوقتي عندي كذا حاجة. أنا دلوقتي مصمم كتابة تسويقية مثلا، تمام؟ فأنا دلوقتي بعمل إعلان عن أو بكتب عن بن أبو عوف مثلا وليكن، عشان مش فاكرة حاجة غير دلوقتي في دماغي. فأنا دلوقتي بتكلم عن بن أبو عوف، أوكي؟ طيب أنا بكتب عنه، لكن في ناس كتير لو أنا هتكلم على الويب سايتس بتاعت السوشيال ميديا ولا هتكلم على الفيسبوك بالأخص، هتلاقي في ناس كتير بتعمل سكرول، مش بتحب إن هي تقرأ، بتحب إن هي تشوف أكتر. فدي مين هنجيب مين علشان يحل الإعلان بتاعنا من 1 to 2، اللي هو شخص واحد اللي شافها، لا بدأ ان هو شخصين وثلاثة واربعة وخمسة يشوفوها، ونعلي المشاهدات وكمان الرياكت واللايكس، ونبدأ ان احنا نجيب عملاء او العميل اللي قدامنا او اي حد بيسكرول يشوف الديزاين ويشوف الكتابة التسويقية بتاعتنا، البيس بتاعتنا، القطعة الكتابية بتاعتنا، ويبدأ ان هو كمان يرياكت عليها. دي حاجة مهمة جدا. هنعملها ازاي لما نجذب انتباههم؟ فانا لو دلوقتي بتكلم عن بن بعوف مثلا سردي بكتابة، اكيد الكتابة بتكون ليها شوية خصائص، زي ان احنا بنختار هيدلاين كويس، نخلي المقاطع كويسة، نتحكم في الموشنز بشكل كويس، وهكذا الموشن بتاعتنا بشكل كويس وهكذا. لكن برضو بيبقى في توضيح، بنحب نحط توضيح اكتر، وبنحب نخلي نلقط العميل ده والعميل ده والعميل ده. ففي عملاء كتير جدا جدا جدا، وممكن يوصلوا لنسبة 70% ان هم ما بيحبوش يقرأوا، بيحبوا ان هم يشوفوا الحاجة اكتر ويفهموا منها. يحب يشوفوا صورة، يحب يشوفوا موشن صغير او اعلان موشن متحرك صغير، فيديو احسن بكتير. ففي ناس الخصائص بتاعتنا او انماط الشخصيات بتاعتنا مختلفه، بيختلف عنها الرياكشن بتاعنا مع الاعلان اللي قدامي. فاحنا كده اتكلمت بشكل سردي جدا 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 ليه محتاجين الديزاين علشان يجيب العملاء دولت. بلس ان العميل ده لو شاف الحاجه جذبته وكانت مريحه لعينه وبعدين كانت مفهومه، هيبدا ان هو يشوف ازاي يشتري المنتج ده. ودي مهمه الكتابه، او دي مهمه الكتاب او الرايتر، تمام؟ طيب عشان كده انا كرايتر محتاج يكون معايا ديزاينر شاطر. يبقى ليه انا بقى ككاتب محتوى ما ادخلش على الاقل افهم اساسيات عالم الموشن او عالم سوري الجرافيك ديزاين؟ تمام. هو عالم واسع جدا، ما انت مش هتقدر انت تعرفه كلها، لكن على الاقل تعرف البيزكس منه. هل الجرافيك نوع واحد؟ وازاي اوظف النوع اللي انا احتاجه في الكتابة بشكل صحيح؟ ودي حاجة مهمة جدا. طيب احنا في الاربع محاضرات اللي فاتت بنقول ان مش سوري، الكتابة هي مش نوع واحد، الكتابة انواع مختلفة جدا، والانواع بتاعتنا متنوعة وفي مجالات مختلفة. فالجرافيك برضو انواعه كتيرة قوي قوي قوي، وده بنشرحه في اول محاضرة في كورس البيزكس او كورس الجرافيك. بس دلوقتي هيجي سؤال في بالك، هو ايه يا كوتش لو هشتغل مثلا اني كوبي رايتر لمنتج معين او منتج جديد، او مثلا بعرفهم ان في خصم على كورس كتابة المحتوى وكده، المفروض ان انا محتاج التزم بايه في الديزاين بتاعي عشان يكون مناسب؟ هقول لك ببساطة جدا، الحاجة اللي بتعلق وبتجذب الاشخاص او الناس هي اول حاجة الالوان والتنظيم والفكرة. اه دي كلها في اول حاجة، ايوه دي كلها في اول حاجة. فهل انا اول عامل موجود في الكتابة اللي هو الالوان موجوده في الكتابه، التنظيم موجود في الكتابه او موجود، الفكره موجوده في الكتابه، 50 50. فاحنا دلوقتي هنتكلم بشكل اخص عن الالوان اللي هي اللي هتجذب الانتباه، والتنظيم بتاع الالوان، وكمان الفكره في تنظيم هذه الالوان. فهتلاقي إن الموضوع مش متوفر بشكل كامل في الكتابة، فاحنا محتاجين ديزاينر. اوكي، الحاجة التانية لازم الحاجة دي تكون موجودة في الديزاين. هو اللي هو ايه؟ ده اللي انت محتاجه، يعني محتاج ان انت تتشاف وتتقرأ. فهل انا هتقرأ بس ولا هتشاف؟ هنوضحها دي. يعني انا دلوقتي محتاج ان انا اعرف كويس جدا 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 المنتج ده. فانا قرأت ان انت بتبيع كذا كذا كذا، لكن انا مثلا هل هشتري كوتشي من غير ما اشوفه قراءة فقط؟ فانا محتاج ان انا اشوف الديزاين ده، محتاج ان انا اشوف الشوز اللي انا هشتريه ده شكله عامل ازاي. اه انت وهمتني جدا جدا بالكتاب، لكن انا مش شايف ماتيريال، انا مش شايف حاجة قدامي، تمام؟ فالحاجة دي هل هي متوفرة في الكتابة؟ لا.
فبنحتاج للديزاين بسبب الحاجة التانية دي. الفرق بقى ان في عندنا حاجة اسمها اعلان ضخم واعلان بسيط. والاعلان الضخم ده بيتوزع في نوعين اتنين. اول حاجة الاعلان الضخم اللي بيكون فيه كل حرفيا التفاصيل، يعني كل الحاجات اللي مكتوبة رايتر او الرايتر سوري هو اللي كاتبها. هتلاقينا ان احنا برضو كمصممين كاتبين كل المعلومات دي في قلب الديزاين، بحيث ان الناس بس زي ما احنا قلنا في ناس ما بتحبش تقرأ خالص، بتحب تشوف الديزاين لو جذبها بتشوفه ومنها يا هتعمل ابلاي للموضوع يا خلاص هتسكرول وخلاص مش هتشتري. تمام. فهنا ده اعلان اللي اسمه اعلان ضخم. طيب في حاجة تاني، نوع تاني من الإعلانات الضخمة. في الإعلان الضخم الجذاب المريح للعين، كمان اللي بيكون فيه إبهام، اللي بيكون مبهم علشان الشخص يعمل إيه، يروح يقرأ غصب عنه، هو معجب جدا بالموضوع، حب جدا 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 الشكل ده، عايز يشتري أو عايز يشترك أو عايز يعمل بقى حاجة عملية خلاص. فهيعمل إيه؟ هيروح يقرأ اللي أنت كاتبه. تمام. فاحنا هنا ده كده اعلانين، الاعلان سوري الاعلان ده اعلان ضخم هو واللي بيبقى فيه تفاصيل كامله. طيب في اعلان صغير، الاعلان اللي ما بيبقاش فيه تفاصيل كبيره، الاعلان اللي ما بنحطش فيه كل التفاصيل، بحيث ان احنا نعمل له كده حاجه انتوا بتجدوها اسمها كول تو اكشن، اللي هو ايه، روح شوف كذا، انزل شوف البايو، مش عارف ايه الكلمات دي كلها والحاجات دي كلها. بنعمل ديزاين يجذب فقط ويكون مريح للعين، وكمان يخليه يعمل ابلاي، او كمان يخليه اللي هو نعمل كول تو اكشن، بحيث ان هو يقرأ الموضوع ويفهم اكتر من الكتابة التسويقية او الكتابة ككوبي رايتر كاتبها. تمام. فانا هي محتاج ان انا اعمل ايه، محتاج ديزاينر يكون شاطر يقدر ان هو يوفر لي الحاجات دي كلها، وفر لي الالوانات بتاعتي تكون منظمه وليها فكره معينه. محتاج ان هو يكون قادر ان هو يعرف امتى يستخدم الاعلانات الضخمه والاعلانات البسيطه. كمان قادر ان هو يعرف امتى اللي هو محتاج يعني محتاج يكون عارف الأشخاص اللي هو بيهاجمهم دول، أو سوري الأشخاص اللي ممكن يكونوا عملاء محتملين عنده. هل الأشخاص دي بتحب تقرأ أكتر، تحب تشوف أكتر، وعلى أساسه هيختار هو هيعمل أنهي ديزاين. أظن لحد دلوقتي الموضوع تقريبا بدأ إن هو يتفهم. طيب هكلمكم بقى فريندلي كده، مش ك كحاجات نصية مكتوبة. أنا دلوقتي لو أنا عايز أبيع مثلا منتج، وعايزة أقول لكم مثلا دلوقتي إن شيماء أيمن هتعمل مثلا الراوند دي هتكون مثلا وليكن الرابعة في كورس الجرافيك ديزاين للمبتدئين للاحتراف. تمام. فأنا دلوقتي عايز أبيع الحاجة دي. تمام. فأنا هبدأ أعمل إيه؟ هعمل الأول صورة واضحة، أو هعمل ديزاين. الديزاين ده هيكون فيه صورة مثلا، الديزاين ده هيكون فيه كلمة اللي هو جرافيك ديزاين أو كورس جرافيك ديزاين بشكل كبير ومفهوم وملفت للانتباه باللون بنوع الفونت. وكمان هبدأ إن أنا أقول لهم مثلا تفاصيل بسيطة زي إن دي الراوند الرابعة، والراوند دي بخصم مثلا وليكن 80% للأشخاص اللي أول مرة تتعامل معايا. تمام. فازاي ان انا هقدر ان انا اعمل كده؟ هل اللي انا كاتباه في الديزاين ده كافي؟ فلا، انا محتاج ان انا اسوق اكتر وافهم العميل اكتر. انا دلوقتي عملت له ايه؟ انا كاتشت هم، انا اصطدته زي ما بيقولوا. طيب ازاي اخليه يعمل ابلاي ويشترك في الكورس مثلا؟ ده انا هعمله بالكتابة المحتوى بتاعتي، بالبيس اللي انا هكتبها. انا هبدأ ان انا اكتب التفاصيل، وان انا هبدأ ان انا اكتب اكتر عن الكورس. ابدا ان انا افنن شويه واعرف كل جزء اكتبه امتى وازاي وفين. هل الفاصله بتكون جنب ولا لا؟ هل الموشن او الايموجي سوري، هل الايموجي المفروض ان انا احطه هنا ولا ما احطهوش؟ وهكذا. تمام. والحاجات دي اكيد اتشرحت لكم في الاربع محاضرات اللي فاتت. تمام. طيب الشكل بقى العملي، تعالوا بقى نروح اكتر للشكل العملي، اللي هو ايه هو عناصر كل نوع. وهنعرف دلوقتي الواجهه بتاعت، لان اسهل حاجه تقريبا في عالم الجرافيك ديزاين لو انت مثلا عايز توفر لان احنا كلنا لسه مثلا بادئين المجال. فانت دلوقتي لسه بادئ المجال بتاع كتابه المحتوى. فهل انا قادر ان انا اقول دلوقتي الديزاين مثلا شيماء ايمن مثلا تاخد في الساعه 500 جنيه؟ تمام. فهل انا كواحد لسه مبتدئ هقدر ان انا اخلي شيماء تعمل لي ديزاين؟ تمام. وهل لما الديزاين ما عجبنيش فيه كذا فانا هقول لها عدلي؟ فهل التعديل ده انت قادر ان انت تدفع مقابله مال زياده؟
فالفكرة كلها ان انا محتاجة اوفر الفلوس بتاعة الجرافيك ديزاينر ده لنفسي انا، وفي نفس الوقت اكون انا اتعلمت مهارة جديدة، فهي كويسة ليكم جدا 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 في كذا مجال. كمان ناس كتير قوي هتلاقي نفسها في الحتة دي. اوكي. فدلوقتي في ابلكيشن اسمه كانفا للناس اللي ما تعرفوش. ابلكيشن ده ممكن تتعامل منه على التليفون عادي جدا جدا، دي احسن حاجه فيه. الحاجات اللي موجوده اكسس على التليفون هي برضو موجوده على اللابتوب، موجوده على التابلت، موجوده على البي سي، فتقدر انت تستعمله من اي مكان. طيب اللابتوب، احب ان انا اقول لكم ان انتوا ممكن تشتغلوا عليه ويب عادي جدا جدا جدا. فانا دلوقتي هعمل لكم شير سكرين. دلوقتي على جوجل. هنبدأ ان احنا نعمل على كانفا، نفتح الواجهة بتاع كانفا هشرحها لكم كلها. دلوقتي احنا فتحنا كانفا. تمام. وهنشرح دلوقتي الواجهة الرئيسية بتاعتنا هي ايه. طيب انا دلوقتي فتحت الكانفا. تمام. بعد ما انا دلوقتي بس عربي علشان الناس اللي ايه هتتلخبط. ماشي. طيب فتحت دلوقتي كانفا، وهنا كده على اقصى اليمين هتلاقي في عندي اول حاجه اللي هو الشكل البيت ده، وتحتها الرئيسي، وده كده الواجهه الرئيسيه اللي عندي، اللي عند اي حد. لكن اللي شويه دول مش هتلاقيهم. ليه؟ لان دولت اخر حاجه انت عملتها، فمش هتلاقي عندك الحته دي فاضيه شويه. اوكي. تحتها كده حاجه اسمها التمبلتس او القوالب، والقوالب دي هي ان الناس كتير قوي قوي بتستعملها بشكل خاطئ. تمام. في هنا عندنا مربع بحث تقدر انت تبحث فيه عن اي حاجه حرفيا كتغذيه بصريه. وهنا برضو تحت فيه شويه سجست اللي هو ايه، في لوجو، في لو كتبنا عملت سيرش مثلا على المدرسه هيجي لك كل الاعلانات المتعلقه بالدراسه والمدرسه وهكذا. تمام. لو كمان نزلنا شوية تحت هتلاقي الحاجات اللي بيقول عليها موصى به، زي مثلا سبورة بيضاء، زي منشورات بتاعت الانستجرام شبه الستوريز وهكذا. شوية تحت كده هتلاقي مثلا هو راقبك. طبعا ده مش هتلاقيها عندكم قوي، فهتلاقي بيقول مستوحى من تصميمك الأخير. هو انت مثلا عملت تصميم زي التصاميم دي، او تصميم فيهم بالفعل بتاعك وهكذا. طول ما انت نازل هتلاقي تمبلتس مختلفة على انواع واشكال مختلفة جدا جدا جدا. طيب هل دي الحاجة اللي احنا محتاجينها؟ اللي احنا محتاجينها هي تاني حاجة في اقصى اليمين، اللي هو المربع اللي فوق ده، ابتكار تصميم. فهنتك على ابتكار تصميم. هنبص هنا هنلاقي في عندنا مربع بحث تقدر انت تكتب فيه برضو اي حاجة انت عايز تبحث عنها. تمام. طيب انا دلوقتي معظم شغلنا هيكون ايه؟ معظم شغلنا هيكون شغل سوشيال ميديا، فهنتك هنا على سوشيال ميديا. معلومة ليكم عشان نعمل بس لو انت مثلا هتنشر على الفيسبوك في نفس الوقت هتنشر على الانستجرام في نفس الوقت هتنشر على ثريدز مثلا. تمام. وعلى لينكدين. فالافضل ان انت تعمل انهي مقاس؟ تعمل المقاس اللي بيتنشر على انستجرام. طب ليه على انستجرام؟ لان اللي انت بتقدر تنزله على انستجرام ما تقدرش ان انت تنزله، سوري، الحاجات اللي انت تقدر تنزلها على الفيسبوك ما تقدرش انت تنزلها على انستجرام، لان المقاسات بتاعت الانستجرام محدده. فاحنا هنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنعمل انستجرام، وبعدين هنختار اعلان على انستجرام اللي هو 1080 في 1080. اوكي. هنعمل تاني شير، معلش. مش عارفه هو قفل ولا لا. لا اوكي، ما قفلش. تمام. احنا دلوقتي خلاص دي كده زي ما بنقول مساحة العمل بتاعتنا. فالمربع ده هو مقاسه ايه؟ هو مقاسه 1080 في 1080 طول وعرض. تمام. طيب هل مساحة العمل دي انا كمبتدئ اقدر ان انا افهمها؟ وتقدر انت تفهمها جدا جدا. دلوقتي انت فتحت ولقيت المنظر ده قدامك.
هنا التصاميم يعني التصاميم اللي ليها نفس المقاس اللي موجودة على كانفا، فدي كلها كده التصاميم او التمبلتس اللي ليها نفس المقاس اللي انت اخترته على كانفا. تحت هنا كده في حاجة اسمها العناصر. العناصر دي يعني ايه يا شباب؟ يعني اي حاجة انت محتاج ان انت ايقونات تستخدمها، صور تستخدمها، فيديوز تستخدمها في قلب مساحة العمل بتاعتك والاعلان بتاعك، هتعمل سيرش بس عنه هنا وهتلاقيه ان شاء الله. لو ما لقيتهوش، احنا في المحاضرات او الكورس بتاع الجرافيك ديزاين بنقول لك ازاي تجيب الحاجات دي من ويب سايتس وحاجات خارجيه بشكل مجاني بالكامل. تحت هنا كده عندنا حاجه اسمها النصوص. النصوص دي اللي هي ايه؟ ان انت بتختار مثلا هنا وبتبدا ان انت تكتب مثلا كورس كتابه، سوري انا بكتب انجلش، كورس طيب كورس كتابه محتوى. تمام كده انا ايه؟ انا عملت ايه؟ انا كتبت انا او انا خدت عملت نص. تمام. تحت هنا كده في حاجه اسمها تحميلات، بحيث ان انت تحمل لو انت مثلا هتعمل اعلان عن اي حاجه فمحتاج ان انت تشغلها. مثلا قلت في حاجات ما بنلاقيهاش هنا في كامب، فازاي نجيبها من حاجات بره؟ فبنعمل ابلود من هنا. ابلود مش عارفه اقول ايه كده. اوكي. لو انا بشتغل على بي سي او لابتوب هتك هنا، هينقلك على طول على الحاجات اللي عندك في البي سي. طيب ممكن حاجة تانية ان انت على طول تتك على الحاجة وتشد تسحبها كليك شمال وتسحب وتدخلها في قلب كانفا. الناس اللي بتحب ترسم، ففي عندك هنا خاصية ان انت ترسم، بيبقى في معاك بنسل وماركر وكمان استيكة. وهنا بقى الحاجات اللي انت عملتها قبل كده. تمام. طيب نرجع مثلا لو انا كتبت حاجة زي كده كورس كتابة المحتوى، بس انا عايز اغير الفونت. فاول ما بتك على اي عنصر عموما هنا كده بلاقي فيه حاجه او مستطيل ظهر لي. المستطيل ده فيه نوع الفونت بتاعي. وبرضه احنا في الكورس بنقول لك لو انت عايز فونت غير الفونتس دي كلها تجيبها ازاي ومنين. تقدر ان انت هنا كمان تتعامل مع الفونت بتاعك كبير ولا صغير، اللون بتاعه اسود ولا الوانه عامله ازاي بالظبط. سوري. كمان في فونتس كتير بتحتاج ان انت تعمل لها بولد، فبتتك هنا او تشد تحتها خط فبتعمل كده. آه الحاجات دي كلها تأثيرات على الفونت بتاعك، والحاجات دي كلها بتلاقيها على كانفا بسهولة جدا جدا جدا. طيب انا دلوقتي لو محتاج ان انا مثلا اعمل اي بسم الله الرحمن الرحيم، محتاج ان انا احط لون للباك جراوند بتاعتي، فهتك هنا كده على الباك جراوند هلاقي المستطيل الابيض ده طلع لي، وهنا لون الخلفيه. هبدا ان انا اغير لون الخلفيه، مثلا هخليها بشكل تدريجي او الشكل التدريجي اللي احنا شايفينه ده. تمام. حلو. وبعد كده هاجي هنا على العناصر وابدا اكتب كتابه محتوى. هتلاقي تصاميم كتير جدا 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 بدأت إن هي تظهر لك، والتصاميم دي في منها اللي فعلا بيدل على كتابة المحتوى، وفي منها اللي مش بيدل خالص على كتابة محتوى. فلو هنمسك مثلا هنا وهنتكلم إن احنا مثلا عايزين نحط الصورة دي. تمام. هنحط فوقها دي. فاحنا دلوقتي هنا هل ده كافي؟ فلا، احنا ممكن نقول مثلا ان ده اصغر تصميم ممكن انت تعمله في الدنيا كلها. تصميم سهل جدا وصغير قوي قوي قوي، مش محتاج منك اي مجهود، مش محتاج منك ديزاينر. ديزاينر هيحط فنيات وهيحط مثلا يبقى ده ليها ظل مش عارف ايه الكلمات دي كلها، هينظمها بشكل معين، هينظم الالوان. لكن انت ككاتب محتوى قدرت بس فقط ان انت تعبر عن كتابتك بديزاين صغير جدا جدا، مش هقول على قدك لكن هو مفهوم ومقبول كمان. فما قدرت يعني وفرت تقريبا من 200 ل 500 جنيه معاك في جيبك، تقدر تعمل بيهم اي حاجه تانية. اوكي. في سبيل ان انت تتعلم اكتر مجال جديد. وصدقني هيفيدك جدا جدا حوار ان انت تتعلم جرافيك ديزاين حتى لو الاساسيات بتاعته بس. فالموضوع سهل جدا وبسيط قوي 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 وانت محتاجه، واي حد في اي مجال محتاج الجرافيك ديزاينر. فاتمنى ان انت من دلوقتي تبدا ان انت تحجز الكورس بتاعك، او كورس مع اي حد خالص، مش لازم مع شيماء ايمن، مع اي حد. كورس كتابة المحتوى سوري كورس جرافيك ديزاين، علشان توفر كتير جدا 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 من الفلوس اللي معاك، صدقني، وجهد.
فيعتبر انا خلصت دلوقتي مهمتي معاكم، عرفتكم تقدروا ايه هي اهميه الجرافيك ديزاين في العالم بتاعك اللي هو كتابه المحتوى، و... وتقدر ان انت تعمل ازاي التصميم بسيط جدا جدا يدل على كتابتك من غير ما تشارك اي جرافيك ديزاينر. قلت لك كمان على كانفا، وكمان هقول لك على الكورس اللي احنا بنقدمه هو كورس بيزكس. بندي زي كامبو بسيط صغير كده، انت وشخص مثلا سوري اشخاص من 10 ل 15 شخص. وده دلوقتي متاح لان احنا الراوند دي الرابعة او الثالثة. ففتحنا مجموعة تانية بسبب الضغط اللي على المجموعة الأولى، وأنا محبش يكون المجموعة فيها ناس كتير قوي. زي برضو ما بنعمل حاجات برايفت، بس ان احنا نعلمك شوية التريكات اللي انت محتاجها. اي مبتدئ بيكون لسه مش معاه لابتوب، مش بيتوفر معاه لابتوب، فالتليفون تقدر انت تشتغل من عليه عادي جدا جدا. فبنشتغل دلوقتي على كانفا، حبيت الموضوع بنبدأ ان احنا نشتغل على حاجات اكتر شبه ادوبي انستريتور، ادوبي انديزاين، بريمير، وكمان ادوبي فوتوشوب اكيد، وغيرها فيجما وحاجات تانية جدا في عالم الجرافيك. فانت اطمن، انت في ايد امينة. حابب ان انت تعرف تفاصيل اكتر عن كورس البيزكس بتاع الجرافيك ديزاين اعمل لي تعليق. لو حبيت الموضوع وحسيت ان فيه اهمية وانت بجد كنت محتاج ان انت تعرف الحاجات دي كلها، اكتب لي برضو في التعليقات. شكرا جدا ليكم، متنسوش تقولوا لي رأيكم ايه في السيشن البسيطة خالص دي. ما اظنش ان هي عدت ال 30 دقيقة يعني، الحمد لله. ومتأسفة كمان مرة على التأخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.